في ولاية المنستير تم إيقاف أمني أطلق النار على زوز أشخاص ما حبوش يقفوا وما احترموش يعني حظر الجولان. النيابة العمومية أذنت يعني بإيقاف الأمني هذا على الفور بعد إطلاق النار. أنت شنو رأيك؟ إيه كان ينجم كيما نقولوا يطلق النار في الهواء، معناتها كيما نقولوا نحن ينذرهم، فهمني، يعطيهم signal، اما مش directement يطلق عليهم النار هكايا بطبيعة الحال. اليوم النيابة العمومية أذنت يعني بإيقاف الأمني. أنا قلت لك عندهم هما هذه مسألة قانونية بحتة، هما يعرفوا معناتها القوانين، مادام معناتها كيما نقولوا نحن معناتها القاو عليهم القبض ولا وقفوهم ولا كذا، معناتها راهي الحكاية صحيحة. هو تلقاه عمل غلطة، معناتها تجاوز القانون. أنا قلت لك هو كان ينجم، كانت عنده الإمكانية باش ينظرهم، يعطي ينذار كيما الجيش يقول لك stop، اقف ما تقفش، اقف ما تقفش، يولي يطلق عليك النار. اما لو كان هو directement طلق عليهم النار على خاطر خارجين من بعد الوقت المعين، بطبيعة الحال هذا لا يجوز. نعم مقصر، شوف يضربوا بالكرتوش، علاش لي pourquoi pas؟ هذيك الحالة الوحيد، ما عادش ثورة، مش ثورة هذه، سيبت البلاد ما عادش. هي كيفاش مش يطبق قانون الامني؟ فهمني كيفاش يطبقوا القانون، يسامحوا معاه ومن بعدين تخرجوا الحقوقيون ودرا شنية وحقوق الانسان والانسان، لا c'est pas logique. لا سيدي، عون الامن مجعول باش يطبق القانون بكل الطرق. الانسان اللي ما يمتثلش للقانون يتعاقب. معناها توا بالعكس، ولت العملية عكسية، ولا الامني هو اللي يتعاقب لانه اطلق النار. اي سبحان الله، تو المواطن العادي ما عادش يفهم، تحته bombe عنده، تو المواطن هو عنده سلاح اكثر من الحاكم. alors انا شخصيا مع تطبيق القانون. شعوب ما هيش بتاع ديمقراطية. قالوا برا نفترضوا اللي الشخص هذا معناها او السيارة هذه فيها ارهابيين، فيها مخدرات، شنو الحل؟ كيفاش سامحني؟ برشا قالوا معناها نفترضوا اللي السيارة هذه اللي ما حبش يعني تحبس فيها ارهابيين وفيها مخدرات، الامني شنو يعمل؟ برشا اكيد مادام ما وقفش للعون الامن اكيد y a quelque chose. شوف يعيشك، شوف احنا نحن لا نحن الى العبودية، ماناش نحن العهد بن علي، لكن ماناش بتاع الشكل هذايا بتاع ديمقراطية، مش هكا الحرية، مش هكا الديمقراطية. كيفاش تصوروا انت؟ تصوروا عاونا من هاي اي ما عامش يمتثلوا، سبحان الله شنو موجود في الكرهبه هذيك. alors انا واحد من الناس je suis avec انه القرارات بتاع وزارة الداخلية تطبق بحذافيرها ويتمكن عون الامن من السلاح وبالطرق الكل يوقف n'importe qui. ما تدريش عليها الكرهبه، هاهم يهبطوا من بنقردين لبنزرت الاسلحة في الكراهب. اي ايش قالوا مش معناها. alors انا واحد من الناس ضد ان القرار اللي اتخذته النيابة العمومية، لانه تو البوليس معناها مش يولي كتف يده، يولي يعتزل، يولي ذل يشوف في كل شيء وما ينجمش يتدخل، خاطر باش يتدخل المرة الثانية باش يدخل الحبس.